اقول لك ايه؟ ما انت ما فيش. اقول لك انا تعبت من القواله، انا تعبت من الكلام، تعبت والله. مش لاقي لك حل انت، مش لاقي لك حل. بتكلم على مين؟ بتكلم على اتحاد الكوره بقى بكل اللي فيه. كابتن حازم، كابتن بركات بتاعنا المفروض، يعني كل اللي فيه، سواء اللي ساكت، سواء اللي ساكت ولا سواء اللي بيتكلم واللي بيأذي، سواء اللي ساكت اللي شايف قدام عينيه الظلم وساكت، ولا حتى اللي بيأذي، ولا حتى اللي بيحارب، ده او ده، كلهم قرفنا بجد. كلمة كده اللي هو ايه، خنقتونا، قرفتونا، زهقتونا بجد. الكرة المصرية يا جماعة مش محتاج ان انا اقول او اتكلم، يعني خلاص بقت في اسفل سافلين، اللي هي خلاص إيه، مش ظاهرة، مش باينة. شوفوا واتفرجوا على الدوري السعودي وشوفوا ايه اللي بيحصل فيه. شوف ايه يا باشا اللي بيحصل في الدوري السعودي، شوف التطور اللي بيحصل عندهم. حاول، يعني مش هقول لك يبقى زيهم، طبعا مش هتبقى زيهم ولا نيله، بس حاول ان انت تمشي مظبوط، مش اكتر من كده، مش عايزين منك اكتر من كده. سيب الناجح ناجح، سيب الناجح حضرتك ناجح، ما تفشلوش انت. ايه ده؟ ايه التباتة دي؟ بقول لك اقفل.